سكيت اصلي باله نوع سلمون. السعر 50,000، سعر السكيت 50,000. هذا سلمون اصلي، خفة، حركات، سرعة. الجايات راح نستعرض لكم هم سكيتات المميزة، اعرضهن لكم حتى تشوفوهن، تشوفون مواصفاتهن، شنو الاصلي، شنو النوعيات المميزة. هسه حسن شوف لنا سرعته والله، خذ لك فره. تعال عليه شوية سرعة. تعال هسه على كيفك يمي حسن، يمي يمي، تعال خلينا نشوف نصبة السكيت. تعال تعال على كيفك، ارجع ارجع، خفف خفف يمي هنا حسن. درينا والله سريع، بس على كيفك. تعال تعال منا حسن، بس خلينا نشوف نصبة السكيت. وقف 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 وقف. يلا مشكور حسن.